أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولاي. اصرف وابعد عني الذل يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة، يا ربي. يا لهنائي حين ألاقي في الجنة صحبي ورفاقي، فرحين بنعم الخلاق يا ذا المنة، يا ربي. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي. وإذا مت إلهي اجعل لي في قبري نورا واغفر لي. واحشرني مع خير الرسل يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة،